منضفينها من عند الخياشيم، منزلين اي حاجه فيها، سايبينها من امبارح 24 ساعه بتصفي الميه بتاعتها. دلوقتي هنبتدي ننشفها من اي ميه بقى من بره. هنبتدي ننشف كده اهي ميه، ننشفها كويس قوي من الميه عشان الميه هي اللي بتخلي ان ريحتها تطلع مش كويسه معاك في الخياشيم. اهو ندخل المنديل كده الميه، ننشف اي حاجه. حاولي تدخلي في الخياشيم كده وتنشفي اي حاجه اهي. بصوا انا عشان سايباها من امبارح هي ما فيهاش ميه كتير. بصوا المنديل ناشف ازاي اهي. طبعا انت هتلاقيها نشفت معاكي، حتى القشر هتلاقيه ناشف معاكي. نشفي بس بحيث ان هي ما يبقاش فيها اي ميه. تمام، ناخدها بقى كده اهوت. هنقول هنعمل ايه اهو. معانا الاسترتش اهو. طبعا معانا احنا حطيناها على الاسترتش اهوت. هنبتدي نجيب الملح بتاعنا. احشي الخياشيم، يعني حاولي تحشي على قد ما تقدري، ما تخافيش هو مش هيتدق منك يعني، انك لو قللتي ملح هيبوظ معاكي وهيبقى فيه مراره كده سنه وهيبقى دلع جدا. حاولي تحشي الخياشيم كويس، احشي من البق هنا كويس. طبعا الملح اللي وقع على الاسترتش دوت احنا كده كده هنحتاجه تحت الاسترتش. احشي كده كويس. بصي كبسي الخياشيم جدا اهي. بصوا يا حبايبي، بصوا يا حبايبي، انا حشيت الخياشيم كويس. طبعا الشطه كانت حاميه قوي. انا رشيت فوقيها ملح اهوت وتحتيها ملح. بصوا هنلفها. بصي لما نلفها بصي الملح اهوت متغطيه كلها بالملح، نعتبر ان احنا غلفناها بالملح. تمام، هنلف بقى بالاسترتش كده. بصوا هنلفها بحيث ان هي ما يبقاش انت تحسي ان هي ما فيهاش ولا نقطه هوا، تحسي ان هي كده خشبه معاكي عشان الهواء لو دخل. طبعا انا نسيت اقول لكم على حركه ان احنا عملنا لها مساج، ان احنا دوسنا على اللحم كده اهوت عشان خاطر اللحم يطلع معاكي طري. فاللي انت هتاخديها وريها لكم في الثانيه، تاخديها تدوسي عليها كده اهو، تدوسي على اللحم كده اهوت. فلما تيجي تطلعيها اللحم معاكي يفصل من الشوك. تمام، بصي احنا لفيناها بس طبعا هي تعتبر كده مش ملفوفه كويس. احنا عايزينها ناشفه جدا، عايزاها معاكي ناشفه جدا، اللي هي اللي متاكده ان هي مش داخلها ولا نقطه هواء، لان الهواء دوت هو اللي بيبوظها معاكي. بصوا يا حبايبي اهي، احنا كده عملناها بالاسترتش اهوت. بس هي برضك تعتبر لسه مهويه، لسه تتلف تحت. بصوا يا حبايبي احنا كده لفيناها كويس قوي اهو. بصي معايا اهي، بصي معانا، بصي بقى منظرها عامل ازاي، بصي ناشفه ازاي اهي. بصي احنا عايزينها كده اهوت عشان خاطر ما يدخلش فيها اي نقطه. بصوا هنا انا خلصت اول واحده. تمام اهي بقت جامده قوي. هنا هبتدي اعمل التانية طبعا زي ما عملنا الاولانيه، هعملها وارجع لكم. بصوا يا حبايبي انا هنا نضفتها كويس قوي اهو، نشفتها معاكم، بس رجعت عشان اوريكم الخطوه بتاعت ازاي ان انت تعملي لها مساج. بصي هتمسكيها كده من هنا من عند اللحم كده دوسه بسيطه اهي اهي كده معاكي. دي بقى لما تيجي تستوي معاكي تلاقي اللحم كله فاصل عن الشوك، تلاقيها استوت وبقت جميله. بصي اهي كده اهي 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 معاكي اهي. بس كده. بس يا حبايبي خلصنا ازاي اهو. اهو كده خلصنا، كده خلصتها معاكم. بصي ناشفه اهيت، ناشفه جدا كمان اهو. دي كمان ناشفه اهيت، ودي ناشفه معانا الاتنين زي ما احنا. بصي بصي هما زي العصايه. دلوقتي بقى هنعمل ايه؟ هنجيب لهم شنطه ونحطهم فيها هما الاتنين. خلاص بصوا انا كده حطيتهم في شنطه. طبعا هي شنطه سمراء او اي شنطه، خلاص انت كده كده لفيهم، مش محتاجه شنطه في حاجه غير ان انت بس تلفيهم كده مع بعض. عايزه تحطي كل واحده في شنطه لوحدها براحتك بقى. انا عن نفسي هحط الاثنين كده مع بعض عشان يبقوا ناشفين مع بعض. بس عايزه بقى تلفيها بالاستريتش تمام، عايزه تلفيها باللزق تمام. انا عن نفسي هلفها بالاستريتش. امسكها كده بقى
بصوا لفتها بقى في السليك جامده ازاي اهي. دي بقى كده هتسيبيها معاكي من ايه، سمكيه كبيره طبعا احنا في الشتاء، هتسيبيها 20 يوم 20 يوم وتفتحي عليها هتلاقيها جميله. لو السمكيه صغيره واحنا في صيف يبقى هو اسبوع واحد، ولو صغيره واحنا في شتاء يبقى هو 10 ايام. تمام. يلا بقى ما تنسوش تدعموني عشان اوصل لكم كل جديد ونتعلم من بعض. مع السلامه.